ما نقدروش نكملوا التمر تاعنا درك. Très malheureux. راني نطلع يا جماعة، عندي مشكل. حاولوا نتوما ما تضربوش على الشاشة ومن بعد. ايوي دقيقة نزيدو نجربو. طلعني نهضر معاك دوك نطلعك خويا، عندك ساعة انت دوك نطلع خويا ساعة. مساء الخير، مساء الخير. تسمع فينا؟ Ça va. غاية خويا، عندك مشكل في la connexion؟ عندك مشكل خويا؟ غادا تسمع؟ هكا نسمع فيك، تفضل. قلت لك اليوم تلاقيت بواحد les immigrés جاو جاو من فرنسا. ايه جاو يحوسوا على الاورو شحال يدير. اورو لقاوه يدير 24 يشتو النظام يشتوه. وماذا بهم تبقى البلاد هكذاك، تبقى البلاد هكذاك باش الاورو ديما طالع. كي لقاوه طالع تسمى توالمهم البلاد تبقى هكا. اقسم بالله غير كيما وكي تهضر. سامحني ويهبطنا تيك توك، عاود برك دير la demande لا كان عندك بلاصة هكا la connexion مليحة، عاود برك دير الطلب. سامحني خويا، mais وسمع قال لك تسمى باللي اللي عايشين في فرنسا عليه السي خونا حب يقطع لي راسي parce que راح نحرموا هذاك وباين. وقال لك ساكن في، قال لك لا باش يهبطوا الجزائر يلقاو لا، parce que l'euro وصل الى ارقام قياسية في الجزائر في السوق السوداء للعملة، لانه احنا ما كانش مكاتب صرف. تسمع هذا خونا قال لك عليه هادو اللي في فرنسا فئة منهم يحبوا الامور تبقى هك في الجزائر، تبقى الفوضى باش يتمصرفوا. ودوك انا نخلص يحبوا يجيو انا درك يصفيوني باش نسكت. ما كفانيش انا هذاك، ما كفانيش هذاك بونيف قال لهم شوقي بن زهره قصوا له راسو، درك يزيدوا يجيو هادو اللي جماعة la CAF اللي يروحوا في الجزائر يبدلوا. ولا ايه لازم تكون مستفيد، parce que mais نفهمش انا كيفاش واحد عايش في فرنسا يقدر يسند النظام الجزائري. انا اللي هذوك les jeunes الحراقه عمري ما لقيت واحد قال لي علاش تهضر ولا كامل يقولوا لي والله عندك الحق. كيفاش هو هرب حارق من الجحيم تاع الجزائر؟ علاش حرق؟ علاش حنا رانا هنا الناس هربت؟ علاش حرق؟ علاش غامر بحياته؟ parce que الظروف مليحة في الجزائر، parce que النظام الجزائري يعيشوا في حياة النعيم. عمري في الواقع درك نتوما كي تشوفوا هادو يطلع يقول لي اني شفتك في ليون وراني نحكمو، كنت هادو عمري ما شفتهم في الواقع. انا قلت لك الواقع يشوف يهبط راسو، بصح الاغلبية الناس كامل على بالها بالوضع، والناس كامل هربت من الجزائر، هربت من الجحيم. تغامر بحياتك في البحر باش تولي تطبل النظام؟ محال، محال. هادو الناس غير اللي كنت مستفيد برك. إن ستهرب بعد قصف أوروبا. أنا هرب لتندوف، أنا نروح لجمهورية تندوف خويا. هناك بالطوش لا يظلم عنده أحد. دلتم. مساء الخير خونا، تفضل سفيان. نروح نشوف. نشوف ال supermarché اللي داروا البطوش لهذوك المحتجزين تاع تندوف مساكن. ما عرفوش هو الملف باش الانسان يدخل في البوليساريو الصراحة. والله الواد الحالة محرقة. يروح يفريها. كندا. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا، تفضل. عندك مشكل شوية في الصوت. السلام عليكم. عندك مشكل في الصوت خويا؟ واه بالصوت واه. تفضل. انت عشت فيها وكليت فيها وشربت فيها وراك باغي تنكر الخير، ارجع لبلادك وهضر فيها. ارجع لبلادك وهضر. نهضر فيها؟ نهضر في شكون خويا؟ ارجع لبلادك، مشى راك في فرنسا تشرك فمك، ارجع لبلادك لهنا وهضر. إيه؟ يقطعوا لك راسك. يقطعوا لي راسي. واه. donc اللي يهضر في الجزائر يقطعوا له راسو. كما انت البياع. donc انت راك تقول باللي الجزائر دولة إرهابية. لا انت خويا اصبر دقيقة. جماعة هذا اللي مسمي روحو كريم ميني ماركت، راهو قال لكم السلطات هنا جماعة النظام كامل، المخابرات الجزائرية، راني قلت لكم راهو قال لكم انتم إرهابيين. شوقي بن زهرة يهبط الجزائر تقصوا له راسو. ما تقاطعنيش ما تقاطعنيش، خليني نهضر معاك. كريم ميني ماركت راك في وهران خويا. واه شوف، على بالك باللي كي تطلع ب l'adresse IP تاعك كي تكون connecté في تما كي تكون داخل تيك توك، شوف حتى يكون حساب وهمي راهم يلقاوك خويا. شوف روح لبلادك. فهمني، انا الجزائر انني متفق معك خويا، الجزائر دولة، النظام الجزائري ارهابي. لو كان نهبط انا للجزائر يقص لي راسي. هذا واش يا ودي، هود لبلادك وهضر، علاش تمشي لبلاد الناس وتهضر؟ خويا عاود لنا ال live راه مسجل، راك قلت الكلام فهمنا ولا تراجع على كلامك باش نكملوا. راني كمل. الله يعطيك الصحة، اي بين اخلاقك خويا. جماعة المخابرات هاو كريم ميني ماركت، تحبوا ال capture d'écran راهي عندي، ما كان حتى مشكل. مسكين ما قدرش، كان راح يقول لي وهبط وعلاش تهضر في بلادك، بعد ما قدرش، لازم يبين اخلاقه، c'est plus fort que lui. كاين واحد تسمى شوف تحب تبدل كيما هذاك الانسان اللي يحب يبدل روحه، ما تقدرش انت تربية بيوت الرذيلة، ما تقدرش خويا. تقدر تحكم روحك 30 ثانية دقيقة، وزيد حبه حمص في الراس، ما عندكش كيفاش راح تحكم معي 2 ولا 3 دقائق. قال لك الجزائر دولة ارهابية، normal. انا ما قلتش العكس، النظام الجزائري ارهابي، هذه واحد ما راح يختلف فيها معك. مساء الخير. وعليكم السلام، تفضل. انا جزيري عايش في باري، عجبتني، حبيت نجي نخطبك من عند الامير تاعك. voilà ثاني تربيه بيوت الرذيلة ومدير مكة، الله اعلم في الاخر تاعو، مدير مكة normal. انسان هذا واش راح دير؟ تربيه بيوت الرذيلة ومداير الصورة تاع الكعبة. لو كان على الاقل خبيت روحك شوية، ما تدخلش الاسلام في الموضوع وكلش. وكثروا على بالك في الجزائر، على بالك ما مكثروا النوع هذا، ما تعرف لا وزن لا هيبة لا مواقف لا رجوله، ولا راحوا للجهة تاع العشق الممنوع. دير الكعبة يا جدك، دير الكعبة ويهضر على الحاجة اللي تديه يترمى من شاهق. وهنا الجزائر رجعت l'image ولا لا؟ رجعت الصورة؟ يا جماعة ما تغامروش، شوفوا حنا شوهنا، نتوما راكم انصار النظام شوهتوا، نقولها لكم بيناتنا برك. وش هي؟ لا ما كانش الصورة. الصورة راح تصبروا شوية يا جماعة، ابقاو سمعوني برك، اصبروا ندير واحد اللقطة. اصلا نشوفوا بالك كوكو يدير فينا مزية، نعرف اذا يدير فينا مزية ولا لا. ما يقدرش. Invitation rapide. دقيقة جماعة، درك نديبلوكيوها، درك نديبلوكيوها. بقاو معنا برك، بقاو معنا. حاولوا تضربوا على الشاشة، على بالك كي ما يكونش الضرب على الشاشة ما يديروا لنا العفسة هذه، parce que يكون اللي طلع signalé. شوقي. مساء الخير خويا، يعطيك الصحة، مبلوكاو لنا ال live، يعطيك الصحة خويا، سامحنا على تعبك. صحيت خويا. دايما نطلع مع ناس يقولوا لي يعرفوا، ما فهمتش. دركا تشوفوا فيا تذمون. على قلت كما قال الشاعر، ها وحنا جينا. شحال تعجبني الغنايه هذيك. جماعة اللي يقدر يعاود يعاودوا يديروا الطلبات. واش بكم تضحكوا؟ انا سيتيت الشاعر برك اللي قالها، خاطيني ولا تقولوا ما جينا. اخونا السكيك الخطرة. السلام عليكم يا أخ العرب، كيف حالك؟ وعليكم. أنا أخ الأمازيغ، مانيش أخ العرب. واش يا شوقي، ça va شوية؟ والله ça va، درت لنا كارثة هذيك الخطرة بالحكاية تاعك تاع اليهود ومنا، تخلطت علينا. هذيك لازم تقرا تاريخ الأديان باش تعرفها. والله يا خويا واش راح نديروا والله، وكشما جديد على الموضوع كشما. والله راني فرحان يا شوقي اليوم انايا. l'Algérie خويا. علاش؟ l'Algérie خويا دارت دارت كما يقولوا انجاز كبير الايامات هذه الاخرى. مجلس الامن ولا؟ eh oui، العالم كامل يحكي على l'Algérie. ما كانش منها. انا راني فرحان، عباك وليت نحس روحي algérien دوك، راني فرحان fier، سبحان الله. اسمع، وماشي العالم كامل، او ماشي العالم كامل، راهم في النشرة تاع الثامنة اخويا، راهو العالم والله مو سامع بالجزائر باش نتفاهم. والله لا راني فرحان اخويا. نعم اسمع. لادريالي سميت هذاك. لا راح يطرطق لك عرق من الفخره. واش يقولوا لهذيك تاع السعادة، هرمون السعادة. ايه وانا على بالك عندي واحد العرق هنا وراح يطرطق من الفخر هذو الايامات. والله يا شوقي انا مش احكي لي يا خويا، دينا باغي نسمع من عندك، est-ce que كاينه منها وقفوا l'Algérie باش حبسوا الحرب؟ خبرني يا خويا. الجزائر تحبس الحرب؟ هم يقولوا اخويا الغاشي كامل في غزة. ايه وعلاش ما نحبسوش الطوابير قبل ومن بعد نحبسوا الحرب؟ انا الطوابير والله عندي قدام ما نروحش للبلاد، ما عنديش فكرة عليهم الطوابير الصراحة. والله خويا لا كشما تهبط 7 تاع الصباح في Alger خويا، لا كانت تحبها. ما داروا المواقيت تاع شهر رمضان درك، راهو ماشي 4 تاع الصباح. واش يخص في البلاد زعما par exemple الحليب الزيت ولا مازالوا في الحكاية هذه زعما؟ الحليب الزيت الوزن الهيبة المواقف، واش تحب خويا، كلش خاص في الجزائر. تما انت دركا في عقلك يعني حنا طوابير تاع الحليب ما قدرناش نحبسوهم، نحبسوا الحرب في غزة مع شوكر العالم اسرائيل. والله يا خويا كنت سعيد درك عاد شوقي، على بالك طيحت لي ال moral صاحبي. لا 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 بالك قادر تكون صح، احنا رانا نطرحوا في واحد التساؤلات منطقية. وحق ربي كنت سعيد يا صاحبي والله. هداوي يا خويا، انا في خدمتكم، انا اللي راهو سعيد نحيلو السعادة ينساها. المهم خوتي تهلاو في رواحكم وماذا بينا ان شاء الله يا ربي ندعيو دعوه جماعية ان شاء الله ربي يوحد الامة العربية، المغاربة خاوتنا، توانسة خاوتنا، ليبيا ان شاء الله كاع خاوتنا ما يتقاسوش الشعب. راهو السكيك ديال راهو رانا امازيغ، راك في شمال افريقيا، خلي العرب في بلاصتهم. معليش امازيغ معانا هذوك محسوبين جزائريين معانا ان شاء الله. راكم انتوما اللي ما اسمع، راكم انتوما العرب اللي خليناكم تعيشوا معانا. معليش انا والله شوف je suis fier نكون امازيغي، علاه؟ parce que كبرت معاهم وعشت في وسطهم، راك فاهم؟ رانا خاوه ما عندناش فرق بيناتنا، والعروبه هذه تعربنا. يا ولو كان اسمع سكيك دا، شوف اصلا سكيك دا بعد او ما كانش فيها عرب. او دخلوا لكم واحد الفكرة، وما كانش عرب اصلا كاين شوية ناس مختلطين هكا، العرب راهم في السعودية وشوية في اليمن، الباقي كامل راهو خليط هجين ما على بالناش منين جا. واصلا راني نقول لك سكيكدا تحوس على اصلك راك ما تلقاش اصلا العروبة لتما خويا. خلاص راني امازيغي، يا من اليوم وروح راني امازيغي. خلاص انا عطينا لك، راك ديت ال cachet اليوم والمرة الجاية. انا بربر والجزائر بربرية وتبقى ديما بربرية، parce que c'est vrai دخلوا عندنا الاعراب وعربونا، هذا واش نسمع التاريخ قريناه كيما هاك. حنا المهم حنا شوف، حنا درك هادو القضايا حنا لازمنا المنطقة تاعنا، لازمنا بلادنا نبنيوها، هذا هو. ما نبقاوش درك حنا نربطوا ناسنا نفوسنا بامور خاطينا، نبنيو بلادنا ومن بعد الباقي ساهل خويا. يعطيك الصحة خويا. شوقي اخي تعرفني انه خاطيني السياسة اخي، ديما نطلع معاك، انا نحترم كل الدول. انا لا على بالي انت ناس ملاح، راني برك voilà ساعة يعود يقول لك الجزائري هذا و contre، ما contre حتى واحد، انا راني مع الشعب ويحيى الشعب. لا انت خاطرك، يعطيك الصحة خويا، ربي يحفظك خونا، يعطيك الصحة. خونا يشتي بوتين عنده الحق، على الاقل هو خير الوزن والهيبة والمواقف، ماشي خير. زيد اذا ما زادوش طلعوا لنا للسطح هذاك برك. نطلع ال deuxième compte برك. راني معاكم جماعة برك، نحاولوا نطلعوا الحساب الثاني باش ما يطلعوليش في السطح. دي تاع السطح vraiment. استنى تشوف. normalement كي نطلعو الثاني ما يصراش مشكل. هنا الجزائر، هادي الحوايج ديرها خير في الجزائر. لازمني نطلع روحي باش كشما ال live ما يتبلوك. مرحبا بكم في ألعاب العقل. الجزائر تصرف على الذباب. مساء الخير. هادي ما جاتش. او ماشي ال connexion، المشكل في ال live، c'est pas la connexion. او كي نطلعو بزاف ورا بعضهم تصرا هكا. درك بشوية on va débloquer le live. مساء الخير، تفضل. هبطوش. مساء الخير، تفضل. او درك نبقاو نلعبو حنا معاك تيك توك، هيا لا كان ما كانش خلينا طلع بالخمسة. مساء الخير، تسمع فينا؟ لوكس افريك. Non. Ah, ok. هكا بزاف. لا كان زدنا نزيدو زوج ولا لا ما كانش ايه signal. وقبيل الصورة تولي كحلة يا جدك، تصرا غير عندي هادي، يقطعوا لي الصورة. Sous quelles conditions on pourrait construire le Maghreb un jour؟ هذا قال لك فاش نديرو الاتحاد المغاربي. شوف شفت نهار هذيك تاع تبون قال لهم حنا ما عندناش مشاكل، ما عندناش مشاكل مع الدول تاع الجوار كامل، ما عندناش مشاكل مع تونس، ما عندناش مشاكل مع ليبيا ولو انه مشاكل كبيرة، ما عندناش مشاكل مع موريتانيا، مع مالي، النيجر، دول محيطنا كامل ما عندناش مشاكل، وخلى بلاد. انا نقول لك باش نبنيو اتحاد مغاربي ما كانش مشكل مع النظام التونسي بالمطلق، في ليبيا تاني الامور تتحل، في الدولة اللي هاك ماشي مشكل، في موريتانيا ماشي مشكل، كاين واحد النظام ما نسميوش. نهار تلقى شكون اللي راهو يجيب ايران في المنطقة، نهار تما تفهم. راني مطلع ثلاثة راهم يدورو. خاصنا نزيدو نعاودو. اهلا خويا شوقي. مساء الخير خويا، مرحبا. راك تسمع فيا؟ راني نسمع فيك دركا. انا عندي برك استفسار يعني على الانتخابات الجاية. ايوا. يعني لو كان يتعاود الحراك ويخرج الشعب، يعني واش هو السيناريو اللي راهو يحدث، اللي رايح يحدث؟ يعني كان يخرج قبل 7 سبتمبر، يعني لو كان الشعب يخرج قبل 7 سبتمبر قبل الانتخابات. Exactement. لو كان يعني الشعب يخرج في مظاهرات وحراك جديد، يعني c'est quoi le scénario probable؟ انا نقول لك باللي من 7 سبتمبر، نهضر من 7 سبتمبر 2024 ما راح يخرج اي شيء الا اذا كاينه حاجة تشعل، واذا كاينه حاجة تشعل تما صرات قضية فجرت الامور، هذاك الوقت واحد ما يقدر، ما نقدرش ندير لك انا la politique fiction، انا والله ما je suis pas spécialiste dedans، يعني هذاك الخيال السياسي، لانك ما تقدرش درك تعرف حنا الظروف تاع البلاد رايحة لواحد القضية. اصلا النظام نفسه هذه قضية انتخابات مسبقة، ومن 10 ايام قبل ما يقول لك كاينه انتخابات مسبقة ما على بالهمش. Donc من 7 سبتمبر بالنسبة ليا ما كانش ظروف تاع خروج، ولهذا النظام راهو يدير في رايو. بصح اذا كان خروج راح يكون في اطار انفجار، ولتما ما تقدرش تتوقع واش راح يصير. Mais انا شكيت باللي انا moi je pense que soit ils vont رايحين يانوليو les élections هذيك، على خاطر كي تشوف par exemple الشعب ليس مستعد باش يروح للرئاسيات هذه مع تبون، مستحيل. ماشي لو كان تشوف يعني الشعب او بصح الشعب ماهوش، شوف الشعب ليس جزءا من المعادلة في الرئاسية اصلا. النظام، الرسالة على الاقل الجهة في النظام اللي قررت هذه الانتخابات المسبقة، لاننا ماناش في بلاد حنا قال عندك جهة تقرر، راك في بلاد عندك اجنحة تتصارع. استدعاء الهيئة الانتخابية في 8 يعني في جوان، الحملة الانتخابية في شهر اوت، يعني راهو يقول لك، راهو يهضر معاك ويقول لك راك انت ماكش جزء من المعادلة. راهو ما كانش حمله انتخابية في شهر اوت، هذه الناس كامل على بالها بها. تسمى راهو يقول لك بشكل واضح وصريح انه القضية راهي بيناتنا، حنا راح نقروا، عندنا مشاكلنا نقروا كيفية التعيين، يا تكون عهده ثانية لتبون يا في ظرف قياسي يجيبوا واحد اخر. المهم الشعب ليس جزءا من المعادلة. بصح c'est le peuple qui a fait tomber le projet de cinquième mandat. C'est le peuple qui a fait tomber le projet de cinquième mandat. Donc, si les gens sortent à la rue, certainement, il y aura un autre scénario. شوف، انه الشعب اسقط العهده، قادر تكون واحد النقاشات، بالمطلق لا، بالمطلق لا، ماهيش بالمطلق، انه كانت فيها واحد الظروف، كانت فيها واحد الاختلاط. حنا المهم اننا اخذنا الزبدة تاع القضية اللي هي الحراك، يعني هذيك الناس اللي خرجت، واحد الوعي السياسي بدا يمشي مهما كانت اسباب ودوافع وظروف الخروج الاولي. درك تقول لي انت في الظرف الحالي، درك اذا كان خروج منظم في الوقت الحالي راهو جناح في النظام راح يخرج الناس. لهذا قلت لك لازم تكون شعله. انا في الوقت الحالي نقول لك اذا كاين خروج واذا كاين تغيير راح تكون حاجة تشعل الفتيل في الظرف هذا. مش معناه باللي من القدام هي رايحة للناس تخرج. الجزائر بلد غير مستقر، الظروف الداخلية واحد ما راح يقدر يتحكم فيها لسنوات، الامور راهي رايحة للكارثه. حنا ماذا بينا القضية تكون متحكم فيها، وهما راهم يجروا للتعفن الناس اللي راهم حاكمين. mais بصح النظام هو يقول لك ما عندكش le système، او يقول le peuple algérien t'as pas une autre alternative، soit on reste، soit on يعني انا ولا الطوفان زعما، فهمت؟ ودائما هما انا ولا اسرائيل، انا ولا داعش، انا ولا كذا، انا ولا كذا، دائما هما. تسمى باللي اقعد في بلاصتك خير ما تجيك الميليشيات والحكايات هذيك. هذه النظرية تبقى تاع النظام، هذه هما من 62. اصلا احنا عندنا من اكثر الانظمة اللي ما عندوش تجدد، لا في الخطاب لا في الاساليب، لا باقيين من 62 في نفس الاساليب. عندي تاني سؤال واحد اخر، يعني ما على باليش الا شفت، قال لك le MAK قال لك le 20 افريل، يعني من على شهر، قال لك le 20 avril à New York ils vont proclamer l'indépendance de la Kabylie. يعني انا شكيت ça va encore empirer les choses pour le système، ça va encore le discréditer، tu vois. شوف، انا نقول لك هي بالنسبة للجزائر وكاين واحد الخطر، راهي ماشي غير راح تظهر الماك ولا راح يظهروا جهات متعددة للتقسيم. بصح النظام على بالك، راح نقول لك تقريبا النظام ماشي البلاد، البلاد وما يخدمهاش انه الماك يدير الاعلان هذا، بصح النظام يخدموا الاعلان هذا. كيفاش النظام اصلا واش دار مؤخرا؟ راح فتح تمثيلية تاع هذوك العرايه تاع جمهورية الريف اللي ما عندهم لا مشروع لا رؤية لا اربع مهابل، جابهم مد لهم الاموال تاع الجزائريين. النظام علاش دار الخطوة هذيك اللي ما عندهاش اصلا سابقه في التاريخ؟ منذ وقت بوتفليقه مستحيل تشوف امر كما هذا بعيوبه. النظام حب يدفع المملكة المغربية انها تفتح تمثيلية رسمية لحركة الماك. علاش؟ باش من بعد يقول لك شفتوا ام حابين يقسموا الجزائر، ام يتامروا علينا، راه اسرائيل معاهم، راهي خطر، راهي حتى الرئاسيات تقدر ما ديرش، لازمنا تعيين، لازمنا نكونوا في حاله حرب. حتى الاعلان هذا تاع حركة الماك اللي راح يجي بشكل احادي، الماك انا ما ندخلش في الاجندة تاعهم، بصح نقول لك باللي بشكل راح يخدم النظام، لانه منهم في النظام ما يخدموش في مصلحة الجزائر، يخدموا في مصلحتهم هما. Non, le MAK, moi je pense que le MAK est dans une logique d'escalade avec le pouvoir. Tu vois, يعني لو كان تروح après le Hirak, les élections هذوك، يعني la Kabylie, si on veut dire ça, la Kabylie n'a pas participé aux élections. Il faut bien le dire qu'à Tizi Ouzou, le taux de participation était 0.07. اللي فوتاو في ولاية تيزي وزو. فهمت واش حبيت نقول لك؟ لا شوف، انا كي قاعد نقول لك الماك هم ديما نقول هما راهم ماشيين باستراتيجيه ذكية، لأن النظام اصلا انا صراحة انا ضد المشروع تاع الماك، لاني ما حبش نشوف الجزائر تقسم، ولاني نشوف باللي حركة الماك ممكن انك توصل معاها الحلول، انه نلقاو تسمى طريقه تاع انك تحتوي الاوضاع في اطار حكم ذاتي ولا غير هذيك الامور دون الدخول في واحد الامر. بصح النظام بالعنجهيه تاعو، بالتفاهات اللي راهم يديروا فيها، راهم رايحين يجروا، راهم قواو اصلا الماك. درك عاد عنده صوت سواء في الاروقه تاع الامم المتحدة، عادوا عندهم تاثير، راهم يتكلموا على القضايا تاع حقوق الانسان وعندهم الحق، لانه النظام راه يمارس في ممارسات تما تاع كوريا الشمالية. هما الماك راهو ماشي في المشروع تاعو وراهم يمشيو ويتقواو صراحة، يعني باش ما نكذبش عليك. وثاني واش حبيت نقول لك، يعني كي يعني lorsque certains opposants parlent par exemple de l'Algérie، فهمت؟ يعني هما خويا est-ce que tu peux essayer de parler dans le dialecte algérien، يعني بالعامية باش الناس كامل تفهم. انا واش حبيت نقول لك، كي انا نتبع هنا في تيك توك نشوف يعني بزاف معارضين يعني كيما انت، كيما واسمو لا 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 لا، ما نسميوش الاسماء برك باش ما ندخلوش في الشخصانه برك. يعني انا نهضر معاك يعني كيما انت spécifiquement، يعني كيما ال cas تاعك، يقولوا باللي تسمى le problème تاع الوحدة المغاربية هذه، يقول لك c'est le système algérien، فهمت؟ زعما c'est le selon vous par exemple c'est le système algérien qui empêche le développement تاع l'unité de grand. نشرح برك واش راك تقول، باللي راك تقول باللي الناس كيما انايا وانا شخصيا نقول باللي النظام الجزائري هو اللي راهو يعرقل في الوحدة المغاربية ولا في مشروع تاع شمال افريقيا موحدة. الموحدة، اي والله هذا واش حبيت نقول لك. يعني لا انت ضد هذه الفكرة؟ هذه الفكرة اللي حبيت نهضر لك عليها. على خاطر شفت les lives تاعك، à chaque fois تقول باللي c'est l'Algérie qui la bataille dans les roues، voilà، pour l'unité de l'Afrique du Nord. انا نقول لك يعني الجزائر هي العقبة امام الوحدة المغاربية. الوحدة المغاربيه، بصح même الدول الاخرى، يعني كيما le Maroc par exemple. لازم نعرفوا باللي l'Algérien، فهمت، الشعب الجزائري ثاني لازم تفهم له باللي في الدستور المغربي هناك واحد القانون يهضر لك على الحدود الحقه. على الحدود الحقه، ça veut dire que le Maroc عنده اطماع ثاني في الحدود تاع الجزائر، فهمت؟ هذا ثاني هذا الشيء راح يدخل، يعني واقعيا راح يدخلوا يصدموا علينا ولا كيفاش؟ Non، ما يصدموش علينا، mais انا واش حبيت نقول لك، الا فهمت الفكرة تاعي، زعما هاد الشغل ثاني ça empêche l'unité entre les pays du Maghreb. Tu vois ce que je veux dire؟ خويا، اولا est-ce que راك متاكد باللي مادة في الدستور المغربي تتكلم على القضية هذه؟ ما تاكدش، ما نقولكش متاكد، mais بصح هكذا يقولوا، قال لك. انا نجاوبك بسؤال ونخليك، parce que كي تجي تهضر معايا شغل تمرر قضية لازمك من اين اتيت بهذا؟ انا شفتو dans plusieurs lives هضروا عليه، فهمت؟ خويا، les lives ماهيش مرجع. انا لازمك تجيب لي مادة انا مانيش نحكيو على live. اذا قالوا لك تسمى لازم برك نتفاهموا على المحتوى تاعها ونتناقشوا في القضية. اها، تسمى هذا ثاني يعرقل يعني باش الجزائر زعما تمد اليد. بعيدا على قضية اللي هضرت عليها تاع النقطه، درك انت تقول باللي تسمى كاينه اشكالية تاع هما يعرقلوا وحده مغاربيه، قل لي كيفاش بصح. كيفاش يعني؟ لا لا لا، انا معارض، moi je suis un opposant pour le système algérien، mais faut bien dire les choses dans leur contexte. كي جا هذاك الوزير الاسرائيلي واسمه هذاك وزير الدفاع الاسرائيلي غانتس، جا للرباط، جا لل Maroc و il a attaqué l'Algérie à partir du territoire marocain. ماهوش هو ما هضرش، كان وزير اخر اللي تكلم على الجزائر. بصح قول لي، غونتس ما تكلمش، بصح اللي تكلم على الجزائر واش قال؟ واش هو المحتوى تاع المداخلة تاعو؟ المداخلة تاعو يعني il a parlé, c'est comme c'est une attaque, faut bien le علاش؟ وش هو الموضوع اللي هضر عليه؟ واش اتهم الجزائر؟ واش التهمة اللي وجهها هذاك الاسرائيلي هذاك le méchant هذاك؟ وش هو التهمة اللي وجهها للجزائر؟ هو يعني هضر على الجزائر، يعني كي يجي واحد، imagine يجي خويا، لا لا، ما فهمتنيش. هو هضر، il a parlé تما، il a attaqué l'Algérie, on est d'accord, mais sur quel sujet؟ C'était quoi le sujet؟ وش هو الموضوع اللي هضر عليه بالضبط؟ كاين واحد النقطة هضر عليها. Il a attaqué l'Algérie. Il a attaqué l'Algérie, par exemple, à ses relations avec le Maroc, par rapport au dossier de لا. Sahara. لا، راك غلط، كاين واحد القضية مرتبطة بالشرق الاوسط هضر عليها. واش هي؟ الى تفضل، واش هي القضية؟ علاقات الجزائر مع دوله، وش هو الدولة اللي ذكرها؟ انت حبيت تقول اتهمنا ايران. انت الله اكبر، انا قلت ايران يا صاحبي؟ وحنا عندنا علاقات مع ايران؟ هذا يكذب. يا خو، عندنا علاقات مع ايران، même العربية السعوديه، او récemment ils ont normalisé leurs relations avec l'Iran. اه، طبعوا، ايه، بصح درك هما مثلا حنايا نقولوا باللي ما عندناش علاقات مع، معليش، عندنا علاقات دبلوماسية كما السعوديه، وانا قلت باللي القرار السعودي بتطبيع العلاقات مع ايران صحيح، لانه لما تكون عندك عداوة مع بلد لازمك دائما تمارس الدبلوماسيه، ماشي تقطع العلاقات كما الحماقات تاع النظام الجزائري اللي ما عنده حتى رؤية ولا وزن لا هيبة لا مواقف. دركا العلاقات مع ايران، جا الرئيس الايراني للجزائر في نفس اليوم. هذا عقول، هذا شوقي، سؤال مطروح ليك مباشر في ال live. خويا، بصح علاش راك طالع لي راك في الفوق؟ يومين راك أروح راك في من يومين، اسمعني، راك في يومين طلعت لك الكتبة خويا. العبرية في ال live نتاعك، وال live نتاعك راه معمر العبرية. بالمراركه، نيك اماتكم ونيك الحسن الثاني المقبور المراركه. ما ونيك صاحب السوء في نتاع شهر رمضان نتاعكم. في شهر رمضان يا ولدي، بين لنا أروح، انت اخلاقك. تعرف شهر رمضان؟ في شكون شهر راه راكب لك؟ راه رمضان يبرر لك بين الكلمة لنا نتاعك اخلاقك. الديوث النقص. بين اخلاقك في شهر رمضان، راكم تشوفوا واش النوعية اللي تجي عندنا. هذه هي، parce que لا، رانا نتكلموا في مواضيع، تكلمنا عن العلاقات مع ايران وعلى سامحونا يا جماعه، نعاودوا برك هذا دوكا بلوكنا ال live. هذا علاش راني مساء الخير، سامحنا خويا، شكرا لك. كاين الصورة جماعة، ما خليناش نكملوا نهضر على ايران، لا حول ولا قوة الا بالله. انا على بالكم ايران كي يبدا الموضوع تحلالي. عاود خونا اللي كان معنا، اذا حبيت نكملوا النقاش ما كان حتى مشكل. ديك الاغنية ديك رمضان او رمضان في الجزائر الشهر الفضيل. مرحبا بكم، مرحبا بكم عندنا. مساء الخير، تفضل. واش الكبول الصهيوني؟ Voilà، او شهر رمضان في الجزائر الشهر الفضيل. انت صهيوني نتايا. شهر التقوى. انت شهر عميل التقوى. العلويين وهذا الصهاينة. مداير نتايا كبول. ادم داير العلم زعما كبول تاع فلسطين. صهيوني. يدافع عن القضية بين اخلاق. اعطينا خويا، رايك كمل. في حماس يا الصهيوني، انت تدافع عن كمل. الصهاينة. الجزائريستيني خويا، عندهم بزاف ما جاوش عندي. اختك جزائريستينيه. Voilà، كمل. ومحمد بين السادس اخلاقك. الصهيوني راك تدافع يا محمد السادس، المروك المروك المروك. اذكار اليوم ما داروش عندي اذكار الصباح والمساء مساكن. المروك المروك، الجفاف المروك. واحد هذيك خطره نشوف طلعوا لي live تاع مطلقات العراق، هذوك les lives قاعدين يحكيو. معليش، رانا ساهرين، نلطفوا شوية الجو باش ننساو تربيه بيوت الرذيله. قاعدين يحكيو، وحده قالت لها وراني خايفه، هي خايفة على راجلها ولا يديوه لها ولا ما على باليش. قالت لها ردي بالك من الدولة اللي هاك، هذوك راهم spécialistes كلش. داو لك راجلك مروك، جفاف مروك، ما عندكش دراهم المروك. كلش. طوابير في الجزائر المروك، الحرائق في منطقة القبائل المروك، الاحتباس الحراري المروك، المنتخب الوطني أقصي في الدور الأول المروك. آي. هنا الجزائر. نقفلوا الحساب الثاني parce que ما عندوش. وعليكم السلام، تفضل. ça va خو؟ والله غاية الحمد لله. شوقي والله رانا في وقت الذباب هذا ال électronique، باه تدافع على بلادك وتضرب عليها، قاعد طيح في بلادك، طيح لها في ال niveau تاعها. طيحت في الجزائر انا؟ وين راك طيح في الجزائر انت؟ ارفع لنا انت المستوى خويا، ارفع لنا انت المستوى تاع الجزائر وبين لنا الامور اللي لازم نفتخروا بها قدام العالم. تفضل. طيب ما كاش مشكل. شوف الجزائر عاود ولي 10 ans en arrière. الجزائر وين كانت 10 ans en arrière؟ الجزائر وين كانت خويا؟ انا هذيك خطره واحد قال لي كانت في قارة اسيا، ودركا رانا تحركنا ولينا في افريقيا. تفضل. لا راك ما والله انا نهضر معاك sérieux. راك قلت لي الجزائر وين كان، قلت لي الجزائر وين كانت، معناتها ما كانتش في افريقيا. خلينا من هذا الهضرة، راني نقول لك القيمة تاعها وين كانت. كانت تحت الارض، كانت تحت الارض، ودركا راهي فوق الارض. خويا انا على الشيطان، استف روحك مالك. خويا شفت كيفاش هي الصراحة. انا الحاجة اللي عجبتني باش الانسان شوف حتى لما يكون معارض يقول شوية الايجابيات. انا عجبتني كي دخلنا للبريكس. ما دخلناش، دخلنا بدراهمنا حنايا، دخلنا ب 1 مليار 500، دخلنا في la banque تاع البريكس. دخلنا اسمع، حنا نفورنيو دراهم الشعب بصح ما ندخلوش، ما يقيموناش، نمدوا لهم دراهمنا برك حنايا. باغي نسقسيك، انا بلادي ما عطاتني والو، باغي ندافع عليها. انا بلادي لا خويا، استنى قبل ما نروحوا للبلاد ما عطاتك والو. البلاد مسكينه هذه، على بالكم مسحتوا بها الارض الجزائر، تضلوا تقولوا ما عطاتكم شي. ماشي الجزائر اللي ما عطاتكش، علاش تضلوا تبهدلوا في الجزائر؟ واش دارت لك مسكينه الجزائر؟ راه مبهدلوها، امسحوا بها الارض، راه مردوها زبالة. علاش تشكي من الجزائر؟ واش دارت لك الجزائر؟ بصح انت اللي حاكمين اللي داروا لك، راه من اللي حاكمين اللي ما عطاوكش. خليو جد بابات الجزائر في بلاصتها، علاش تضلوا الجزائر ما عطاتنيش؟ وبصح انت اللي حاكمين اللي ما عطاوكش. بصح انت الجزائر بلونا. صح انت دروك علاه راك الجزائر. خليني نسقسيك برك. انت قلت لي الجزائر كانت تحت الارض وطلعت، البريكس ما دخلناش. لافروف وزير الخارجية الروسي قال لك لا وزن لا هبه لا مواقف. وين راحت في وقت بوتفليقه؟ كش واحد قال علينا لا وزن لا هبه لا مواقف؟ يا خويا شوف، انا بغيت نقول لك غير كلمة برك حبيبي. شوقي ربي يهديك، والله ربي يهديك. وخمم والله، اي اسمع، وخمم غاية، خمم جدك الله يرحمه. يعطيك الصحة، الله يرحمه ويوسع عليه. جدك راه مجاهد ولا شهيد ولا، وقاعد انت تطيح لنا في بلادنا. الله يرحمه خويا. انا jamais نقول كان جدي، انا راني هنا نحكي على بلادي. جدي دار اللي دار حتى اذا كان يكون شي يكون. راك طيح في المستوى. شكرا خويا، راك خلصتها بربي يهديك. شكرا. انت على الاقل انا يعجبوني اللي خلاص حصل قال لك ربي يهديك وخلاص. قال لك الجزائر كانت تحت الارض، ما راسنا ما نرفعوهش. شغل دركا رانا هزينا راسنا في السما. القضية راهي ماهيش بالعاطفه، القضية راهي بالعقلانيه. parce que دخلوا لكم هادي تاني تاع حنا بلاد الرجال والشهداء وما على باليش. اللي استشهد راه استشهد من اجل الجزائر، هو ودار في وقته واش دار. اللي جاهد راه جاهد. اصلا اللي اليوم يحكيو على الجهاد وتلقاهم كامل تاع 19 مارس، او ما عندوش علاقة لا جهاد لا والو. كيفاش دوك انا نجي نقول مثلا انا نحشم مع روحي تسميك شغل ما واش لابد يكون شوية هكا وزن وهيبة ومواقف. كيفاش انا دوك نجي نقول والله انا جدي كان وكان، وجدي هو دار، واش انا واش علاقتي بواش دار هو؟ انا نبني نفسي، نتخذ المواقف تاعي، انا نتحمل مسؤوليتي. قال ما ندخلش الجزائر ونتعرض للتهديدات ومنا، بصح نتكلم عن الاوضاع ونكمل في الطريق اللي راني فيها. ماشي نقول لو جدي كان، واللي يقول لك جدي كان كي تروح تطلع على جدو تلقاه كان indicateur تاع المستعمر. نكذبوا على بعضنا. التمسخير هذا. استنى débloquer الحالة يا جماعة، رانا في حالة، وكل ما نكون live يجيو لي.